قصيدة من كتابات وإلقاء سالم المراغي بعنوان حزب التجمع. حزب التجمع. نأتي إلى هنا في حزب التجمع 50 عاما من العمل والجهد والتطلع، وقد بدا خالد مقداما ملهما مقنع على مرأى من الدنيا ومسمع. نهل من عشق الوطن تشبع. يا حاج خالد، نتذكر الماضي والعين تدمع، يوم اخترت ودشنت وبنيت صرحا حزبا من الأحزاب أرفع، ليس محاكاة أو من هو أشجع، بل لعدل كفة مقلوبة وأرض سليبة وأوطان صارت ألعوبة وسفينة مثقوبة بيد من تنطع، ربانها قبطانها فريق تأمرك وفريق عرفوا قدرك. انقسم الشارع إلى شارعين فسطاطين، عمال مع فلاحين وشعراء وفنانون، والشيخ إمام والفاجومي وعز بلبع وبعيطة وحمدين والمغور والسعيد وعبد العال، فتية من الرجال ساروا على الدرب والمنوال، وفاء للوطن وخطى عرابي وجمال. يقابلهم متأمركون وأخوان مسلمون متسلقون ورجعيون، جدار تصدع 99% من أوراق اللعبة تطبع بحسب الرئيس المولع، كاشفا عن وجهه أو مقنع، في زمن كثر فيه الإغراء ودسائس الأعداء، ومن يصالح ومن يخون ومن يطبع، من يصالح ومن يخون، وبريق الذهب في العيون يلمع، كيسنجر وكارتر وجيمي سبيكر وكاسبر وإنبرجر وأخوان تبع، خبث توزع، يسلبونك كل شيء، ولكنك انتويت يا حاج خالد بما هو في ضميرك مستقر ومقرر ومزمع، للدفاع عن 1000 مصنع. وكنت أشجع والكل أجمع، خالد أعطى وأخلص وتطوع، وسط ويمين ويسار 3 منابر، بل قالوا 4، والهروات في الطرقات لقمع الأحرار تحاول أن تمنعنا ليل نهار، والباب مشرع والحبل جرار، وللتطبيع وللكامب معسكر وربيع، ولكن عزيمتنا لم تلن أو تنهار أو تضيع. هنا الرجال والسجال وللنضال مصنع، وعلى طرقات النضال في حزب التجمع لن تجد متسلقا يتسكع، لأن الله قيض من بيننا رجلا خالدا في حزب التجمع، أخلص للوطن وللحزب وترفع، وعلى عرش القلوب تربع، وظل نضاله باقيا 50 عاما، لم يتزعزع قيد أنملة أو يطبع. شكرا لكم.